ها، وين ماخذتهم؟ يا الزوار زوارنا، وين ماخذتهم؟ زوجي هو اللي ياباها. خوش، زين خالة. هي ادري شوفي وين ماخذتهم؟ أريد أخذ. لا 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 عزيزتي، الزوار زوارنا وضيوف ضيوفنا. ايه، ودقوا الباب، فتحت الباب لهم، تي تي زوار الحسين وانا اخدمهم، كان شماني ما انا بعينك. لا، بعيني وخوش هم بعيني، لكن الزوار زوارنا وزوجي اللي ياباهم. هلا بك كل الهلا. يا هلا بكم، يا كل الهلا، احنا ما نعرف نخدم زوار الحسين. يا عزيزتي، مو عنها. ها. بس الزوار زوارنا، زوجي جايبهم وضيوف ضيوفنا. اقول لك انت شو تطلبين نعود؟ كان زوار الحسين بس لك انت. مش بس لي، اقول لك زوجي هو اللي ياباهم. إي زين، خير يلا، اقول لك زوار الحسين، هي طقوا الباب وفتحت الباب، انت ايش تبين من عندنا؟ ما طلبك، اقول لك الزوار زوارنا ولازم يخدموا، يدخلون ببيتنا ويخدمهم بعيوننا، زوجي جايب. شوفي، لو صار على خيط رقبتي ما اعطي زوار الحسين، وبكيفك. عزيزتي، ما يصير، اقول لك زوارنا ولازم يدخلون ببيتنا واخدمهم بعيوني. انا ما عندي عيون، بس انت عندك اقول عيون. لك الزوار زوارنا ولازم خوش. يعيون. زين، بشرط اعطيك اياها، غبلين زين وهلا، ما تغبلين بكيفك. بالله يلا قولي شرطك. آه. دي يلا دحكي. سامحني، شو اسوي؟ تعفين من دم ابني. شلون؟ دم ابنك؟ اي خوش، اعف من دم ابنك. هلا بيك يما، هلا. شكرا. هلا بيك عيني، هلا بيك، نور بيتنا بوجودك، هلا وكل الهلا. ابني شاشة يومي، سامعني يا الحسين، سامعني. مامان، راستی دعوا سر چی بود؟ چرا یهو خانم کوتاه اومد؟ منم نمیدونم، ولی فکر کنم سر پسرش بود. بذار خانمه بیاد، یه جوری ازش میپرسم. هلا وكل الهلا، نورتوا بيتنا، اهلا وسهلا، هلا بيكم بيتي يمه، هلا وكل الهلا، شربوا بنيك. شكرا. بالعافيه بالعافيه يمه. بیا ریحانه جان. شربا يمه، شربوا شايك، شربوا بيتي. شکرا. یما. ها يمه. مازا جدل جدل باب. سالفة طويلة يا يمه، وانت ضيفتي وما اريد اضيق خلقك، هم صرت من اهل البيت وتردين تظلين مدة عندنا ببيتنا. كنت تدرين يا يمه تجرح القلب يا يمه، ودهورتنا وخربت بيوت. احنا جيران يمه كنا وفرد بيت، لكن طشرنا الدهر يا يمه ولعب بينا لعب، وبينهم يا يمه قتل وليدي، وليده حي وهو شحرة قلبي يا يمه، ابني يمه لبت حشاي. يا عين قلبك يا زين يمه، وتوسطت الناس وكبار العشيرة، لكن يا يمه غيظي بقلبي وما أرضى. رحت للمحكمة قلت لهم لازم يصير قصاص، والدم بالدم، لازم ينقتل يا يمه مثل ما قتل ابني. قتل ابني وشوطني ونشف دمعتي بعيني يا يمه، وهسه يا يمه واقفة بالباب وتقول لي اعفى عن ابني بطيش زوار الحسين، نارك بقلوبنا. عفيت يمه، عفيت على موتكم انتم زوار الحسين، نورتوا بيتي. ايه يا يمه، وليدي تسمعني مثل ما تسمعني الناس، هديت دمك للحسين يمه، دمك ينخلط ويا دم الحسين يا ابني. ايه يا يمه، تسمعني يا ابني، وانا رضيت مثل ما رضت بهضمها زينب. يا. زينب. يما الولد شنريد منه؟ يما نريد البشوش وضحك سنه. انا ويدش علي يا يما من غير منه يا وليدي ولك يما.